Normal. اوه حبيبي، هيا يا لعن حبيبي هيا. يتوحش عليك. توحشتك. في الليل تقدر تعشى معنا وهكذا تشوف bébé شو تعرف عليه. وش بيك تعرضيه للدار يجي يتعشى؟ شو واحد قال لك؟ وش بيك تاكل في روحك؟ وش بيك؟ ما ça va pas ولا مش هذا صاحبك؟ لا لا، انا bébé يحكي لي كلش. بيبيش يعني بيبيش. بيبيش ونص، انا هو بونا ال problème. واش كنا نعيطوا له؟ الفكرون فنيا جاية بهلو المعشي يلعب بالدقلو، احنا كنا علمنا شوية jongler. مولي بوا الله. ماشي. لحقنا لواحد الوقت يا بيبيشو، قسما بالله العظيم غير الوقت صعب، ما تقدر تزيد دير لامان في الرجال، surtout صحابك. شوفك راح دير صحابه بالك دير فيهم لامان يبهدلوك، la famille ديالك تتمسخر بيك قدام الناس، قدام البرانيه. ما دير صحاب، ما دير صحاب، ما يحكوا لك ما تحكي لهم. بيبيش، واش راك تقول بيبيشو؟ يعني نقصر قصره معاه تاع رجال بيني وبينه، هذا ما كان. تسمى انت مازال لك تحكي له حكاياتك هذوك الفارغين الجايحين اللي ما عندهم حتى معنى. يعني دوك انت بهاد الهضرة اكيد تبيني لي بلي ماكش حتنساي l'histoire هذه هي. وانت على حسب الشوفه ماكش راح تخدم. ما نروحش نخدم. وعلاه؟ ما نروحش نخدم tant que مازالو هذاك صاحبي هذاك الصامت، tant que مازالو في l'hôtel انا ما نروحش. وعلاش ما تروحش ليه directement وتقول له اخرج من l'hôtel؟ ها صارحوا، قولوا la vérité. ولا non non، على بالي فهمت، انت خواف تخاف منه. واش قلتي؟ انت خواف. عاوديها لي شوفي. خواف. تسمعي كلمة خواف ما تزيد تسمعها ابي من فمك، كي تسمعي انا مريض عمال ما تزيدي تقولي لي خواف، انا ما نخاف، jamais خفت، انا مجمع واحد قال لي خواف نقتلو، يا des morts يا des blessés على كلمة خواف هذه قادرين. انا قلت لك، وثانيا ما خفتش منه، ونقول لك واش كاين، انا السيد هذاك ماشي قادر ولا هذاك لو كان نروح زعما نروح نحاوزو l'hôtel يدير لي تبهدايل ويروح عند صحابي كاع ويبدا يقول لهم ويبدا يخرج في الهضرات ويكتبها في الفيسبوك ويدير بيا الفضيحة. هذاك يا نعرفه من زمان، هذاك بيبيشا سيد صامت ما حب يكبر، ما حب مازالو باسل ما. La vérité بيبيش. والله العظيم تخرجوا من واحد من عقله، تما جاتني صعيبة نروح نقول له. انا كنت على بالي من الاول ما حبيتش نقول لك. واش كنتي على بالك صح؟ صامت صامت جايح طويل بلا فايده ويهضر n'importe quoi، الحاجة اللي تجي في فمو يقولها. بعدا قدام فاميليا ما تعرفش تقادر روحك، ما تعرفش تشد فمك. وانا نقول لك la vérité، انا باش نحملو زوج سمانات c'est impossible. نقول لك واش نديرو؟ نرمو عليه الماء هكذا، نرمو عليه الماء، ما نقيموش ما نهضروش معاه، وحده وحده يفهم روحو. اسمعي، هذا كي ترمي له الماء تزيد تحلالو، هذا كيما النبتة، النبتة ترمي لها الماء تطوال، هذا كي ترمي له الماء tellement تحلالو يزيد يطوال، تثبت لك هذاك الطول تاعو، كان قد ال serveur هو، الناس tellement رمات له الماء زاد طوال، السيد الماء ما بدلي solution. ما خلاص بيبيش، اني فهمتك انايا، دوك نسيو نلقاو solution. انا هكا تعجبيني ما نكذبش عليك، انا كي تهضري معايا هكا نتفكر بلي نحبك وتحب voilà. و surtout كاينه حاجة ما تحكيش لبيبيشو. واش ما نحكيلوش؟ الحكايات هذوما ما تحكيلوش. انا قلت نوري له الوقت كيش تقول. S'il te plaît. C'est bon معاه. مازالو صغير. صح. ما تعمرلوش راسو بهاد les futilités تاع n'importe quoi، ما تهضرش معاه. Ça se fait pas، ça se fait pas. عيب عليا وكان نزيد نقول له. تكل عليك. مهبوله خلاص. اسمح لي كي حكيت لكم قبيلة. اسمح لي بيبيشو، ماشي نيتي زعما باش نعمر لك راسك ولا. تهلا فيها. ما تقلقيش روحك واش بك. صح. شوفوا ميكي، شوفوا ميكي بيبيش. ها هضر. قول حاجة بيبيشو، قسما بالله غير الناس تبدلوا، ولاو بهال الجايحين ما يحشموش ما يقدروش رجال، ولا شو الواحد يقول لك سلف لي دراهم يديك يدي لك دراهمك وما يرجعهم لكش، وكي تقول له رجعهم لي، كي تقول له زعما رجعهم لي دراهم، يقول لك واش سلفت لي مليار، والفاميليا تبدلت، واش كي كانت تهضر معاك ماماك دوكا؟ سبتك زعما هي هكذا عامله، ما تمس c'est un film، تبدلت. ميكي الميكي، شنو الميكي اللي ما تشوفوه ما تامنوش، هذاك les Pokémon بيكاتشو تامنوا؟ بالك تامنوا. صباح الخير madame. N'aie pas peur، n'aie pas peur، اللوطو ما تخافيش عليها، البارح ما كانش كاين ندى، ايه خافي على تصدق. اوه حبيبنا، راك فوتيك اليوم. ها le sport le لازم لازم. Ça va؟ Ça va والله. قول لي حاجة ماك، اوتيل هذا كاع انت هو l'agent وحدك؟ Bien sûr انا هو l'agent، انا هو مدير الامن هنا، انا هو la sécurité، الامن، اليقظة. تخدم وحدك؟ بصح علاش سقسيتني؟ كيفاش قوجا اوتيل هدايا؟ Normalement يحكموا 10 les agents sécurité، هذا على بالك. لا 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 لا، دي كاع ما تعاودهاش هذه. شو، نصيحة من عندي، في امور الامن ما ديرش confiance، لاق toujours دير واحد هو يجيري كلش، خاطرش الامن صعيب، فهمت؟ و pas de confiance، وانا نخدم 24 sur 24. الله يبارك، 24 sur 24، تسمى نتايا عندك la paye خشينه تاع 24 sur 24، تخلص بالساعة نتايا vu que دير خدمة تاع 10 عباد، الله يبارك. لا، انا نخدم normal، شهريتي على حسابي والحمد لله فيها البركه. لا لا، حبيت نقول بلي نتايا نية بزاف، كيفاش انت وحدك حاكم خوجا قاعد l'hôtel؟ هاي الحمد لله. الحمد لله، ربي عطاني الصحه، شد كرسي. استنى استنى. Allô، oui patron، واش راك؟ لاباس؟ والله غير ما زلت مريض. راني، لا لا، مانيش في الدار، راني في la clinique convalescence. والله راني عيان شوية ما زلت. ان شاء الله ان شاء الله، هاي يبقى على خير. واش كنا نهضروا؟ قول لي يا قبطان. استغفر الله، استغفر الله. عرفتي، انا هي كنت فايت برك وسمعت خلصه وخلصه ودراهم والخلصه، يعني في شهرين ما خلصتش ال chantier، هذه الخلصة تاع منهم يهضروا عليها. جماعه، خليكم انا مع الخلصه. نعم اخويا، واش نجيب لك؟ اسمع serveur. عندنا ها. ما نسقسيك. دقيقة برك اخويا، سكي دابا عنده البيستون شوية. نعم اخويا العزيز، هيا ابدا الاملاء وانا نكتب فوق الكلمة. لا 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 لا. نعم، ايه. قولي. Oui. تخدم serveur، تخدم كرسي، ديرهم كاع انت؟ إيه. برافو عليك. نخدم voiturier، نربي الكلاب من اللور، ندير الزراعه، ندير البحيرة من هنا تاع اللفت، نخدم كلشي اخويا، الله يسلمك، ايه. الله يبارك. ايه. Donc sûrement عندك un bon salaire نتاع واحد اربع خدمات. لا لا، تاع خدمة واحدة برك تاع serveur، 1,200,000، مليح، très bon très bon. ايه. شوف، نقول لك حاجه. ايه. Normalement نتايا عندك salaire تاع 4 personnes. بدير انا ربع عباد ولا ما فهمتش اخويا، ندير مربع عليا ولا كيفاه؟ والله غير ال patron تاعك ي profiter على ظهرك. لا لا اخويا، راك غلط، والله ما ي profiter مسكين. ال directeur قال لي l'hôtel جديد ما عندناش les moyens، قال لي طلعوا les moyens نزيد لك في la moyenne، مازال ما زادليش، mais راني نستنى. يا ودي، les directeurs كاع يهضروا هكذا، هما ما يديروا في الدراهم ويخبوا، وانت قاعد تخدم اربع خدمات. لا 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 اخويا، normalement يكون دراهم يقول لي، parce que انا نقول له كلش، اسرار تاعو كاع. هاد fois جات بنت خالتي من فرنسا عطات لي 200,000، قلت له ال directeur عطانيها. انت ما تعرفش، قلت له على 200,000 السنة نقصها لك من ال salaire. Oui. Bien sûr، نقول لك. ايه. كان جا في بلاصتك ي demander salaire 4 fois واش راك تدي minimum. Oui. لا. علاش ما يجيش هذا واحد هذا؟ Parce que انت نيه بزاف. إيه، صافي دير صابونين، قالوا السيد طناه ويدير كلش وساكت. إيه، درك يشوفوا كيفاش نزعف، نكسر كلش، نبدا يعطيك الصحة على التوعية الاجتماعية اللي راك دير فيها. انت هو الخلية الأساسية لتأسيس المجتمع، صحيت أخويا. قصير ما نوصلش ليه. شوف، تفضل انت الشنبيط تاع الامن، تفضل. صباح الخير مدام. صباح الخير، جوزو. والله ما ندخل، تفضل. صباح النور يا سيدتي. صباح الورد والياسمين والفل. خليتوها خدمتكم وجيتوا لهنا قابلتوني، هضروا، واش كاين؟ لا لا، هضر انت، عيب نهضر قدام روجي، في التقاليد تاعنا عيب، تفضل انت. Bon madame، خاصنا المدير بين نهضروا معاه. نعم madame، c'est très urgent، ماشي قضية حياة أو موت، ماشي لعب. Oui. ايه. وهاد القضية ما تقدروش تقولوها لي ليا أنا ولا المدير كيف كيف؟ لا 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 مدام، لا، يليق المدير هو. نعم madame، directeur و directeur الإعراب ماشي كيف كيف. طب دير هاد القضية كي يجي ال directeur شوفي بلي خطيرة جدا. وما تقدروش تستناو العشية ولا غدوه صباح؟ يو بزاف مدام بزاف، دروك يرجعوا نضربوا الحديد مادام حامي. Comme il a dit lui ضربوا. حابة نعرف واش هاد القضية هادي اللي كتهضر عليها. صح انت سوجع والله الانسان سوجع، يعطيك صح. Allô bébé، monsieur directeur، تقدر تجي البيرو دوكا؟ ايه c'est très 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 urgent. قال لك قضية حياة وموت، اروح لهنا. هذه جديده، apparemment حبيتو نزيد لكم في الشهريه. ايه. هو شفنا، لا بصح ال problème c'est que ماشي موالفين يديروا لي هكذا. انا ما فهمتش، وعلاش اليوم بالذات؟ قولوا لي، والسمانه اللي فاتت علاش ما هدرتوش؟ ما كناش نعرفوا صلاحنا. قادر روحك ما تعيطش، من فضلك حبط صوتك. سمحي لي مدام. صح. علاش؟ اسمع، تحبط صوتك معايا. ما تقوليش حبط صوتك. انا directeur، انا. حبط صوتك. نهضر بلع نهضر، هذا حقنا كاع نهضروا عليه. نعم سكتوا عن الحق شيطان اخرس، هادو خداموا. ما تزيدش عليها. انا مدير الامن، تجي هذه تلبسني. ما تزيدش عليها هذه. ندير عليها هاك وانت دير لك هاك وهي دير هاك. حقنا هذا حقنا. انا نخدم بال double بالثلاث ايام على اساس الظروف. انا نخدم من الليل، نخدم من النهار، نعس الليل، ندير هاك واحد بارك. هذه تلبسني يروح علق. ما تطلعش صوتك. انا محطوطين. نعم نعم، خدمتنا نطلع خمسة خمسة ستة خمسة بزاف بزاف. عندك الصح، هضر على الخاصة. مسكينة حنا سكتنا في ال chantier، خاصتنا يومين إلا شدتها تروح ما كاش شغل، انا نخدمو باطل كي انا كي انت. خويا حبيت نسقسيك، انت تخدم عندنا في l'hôtel؟ يرحم والديك دوك فهمني انت واش راك دير هنا، هذا ما كان. تعرفوا؟ انا تحسن نعرفو. انت انايا؟ انت. انا جيت نشوف حالة كيفاش، سمعت الخلصة وراني خلصة خدامة غير يخلصوا. شكون هذا؟ شكون؟ شوف برك. ما تخلقيش راحتك، ماشي problème. هكذا une fois pour toutes. C'est bon راح. دوكا نريقليو الحالة هنايا. ما هيا. L'agent حبيبي واش راك؟ الحمد لله. راك حاب نزيدو لك في الشهرية، هذه هي. دي حاجة باينة، هذه حقي واني نهضر عليه. ايه حقك. اسمع، نهار اللي تعلم تخدم خدمتك الله الله، ارواح تهضر ونزيدو لك في الشهرية. ال manœuvrier واش جابوا لهنا؟ ما فهمت والو كي شفتو انايا. واش جابوا لهنا؟ لو كان ربي نقص لك في الشهرية ماشي نزيد لك. Voilà. سامحوني غلط. غلط. ما نستاهلش تزيدوني في الشهرية، ما نستاهلش. راك تبكي. خليه يبكي، ابكي دبر راسك، c'est pas mon problème. ما غيدك ما والو. Les sentiments لهنا، ابكي يا راجل. قول لي شاف، وانت راك معاهم ولا لا؟ لا Mais non، انا خاطيني مدام، على بالك très bien بلي قلت لك من الاول بلي انا الشهرية ça m'intéresse pas. صح. Voilà. Ce qui m'intéresse c'est la cuisine، le menu du jour. جيت الصباح comme d'habitude، قصيت الخضرة تاعي، البصل تاعي، جبت اللحم mariné اللي خلاه في الجدار قريب قراص، ومن بعد قعد نطل نحوس على ال personnel، ما كان حتى واحد. Alors خرجت برا باش نشوف واش اللي صرا. ايه ايش تخزروا هكذا فيا؟ حطيتوني هكذا في قفص الاتهام، انا ما درت والو يا جماعة، انا خاطيني، انا كنت قاعد هكذا في رحمه ربي، جا هذا الشامبيط الروج هذا جابني كي الكبش، دار لي l'hypnose ولا سحور ولا، انا خاطيني عاجبني الحال هنايا الحمد لله. انا كناس نطباق، ندير كلش، نضارب مع الكلاب، نخرج الزرابه، نبيع على الكاوكاو، ندير كلش انايا. انا خاطيني هاد الافكار الجهنميه والله خاطيني. Justement كيماش انت شكون مالا؟ يتسمى حبيتو تفهمونا بلي هاد l'idée طاحت علينا من السما هكذايا، ما على بالكمش من جات، c'est ça؟ بصح انا على بالي، انا راني شاكه في واحد. شكون؟ La femme de ménage. لا مدام ما تتهميهاش، اللي دار كاع هذا problème وعمرنا يسعنا وحرشنا عليكم وقالنا على الخلص ودرنا الفوضى، صاحب المدير. Possible. عرفتها عرفتها. بصح bébé شاجي باش ما نتقلقش، نهضروا شوية نفهموا بزاف. نتوما خدامين تخدموا معايا هكذا، خدامين ديالي والحمد لله ما خصكم والو، يعني اللي يجي يعمركم عليا وليتو شغل بيادن. ايه لا ماشي بيادن، احنا مدير. انت هو البيدون الكبير على بالك. هاك دير خدمة خدمتها قول. راك فرحان بروحك بالصورة اللي راك فيها. نفيلميك دوكا قول. لا لا نفيلميك. Bon انا نقول لكم حاجة، انا نخرج دوكا، انا نخرجوا من l'hôtel هذا. خليني خليني نخرجوا. تبغيني نخرجوا؟ خرجوا دروك. لا لا خليوني انا نجيبه فوق البلاطو كي الكازوز. عندك وين تروح انت؟ ما عندك وين تروح. ايه لما عليهم نستناو فيك. ايه انا ثاني ال directeur نغسل مواعن، plongée، انا plongeur، انايا ندير la plonge، ندير. الزرابه ندير كل. بصح صاحبك. كيفاش؟ صاحبك يكذب بزاف على المدير تاعه، خاص سمعته يهضر في التليفون، الو المدير تاعي راني مريض convalescence clinique privée. Convalescence حبيت تقول. كيف كيف؟ راك sûr سمعتو بودنك؟ يكونوا مدود هذو الودنين، سمعتها بودني. على بالكم جاتني bonne idée. انا تاني انا نخمو كيف كيف. En plus انا عندي حساب معاه. شنو هادي؟ إيه هذه برية كتبتها spécialement مدام اميره ليكي. مادموزيل اميره. ايه مادموزيل غير متزوجة. ايه. Rendez-vous ce soir au restaurant pour un dîner romantique. ايه romantique. ايه اخويا غير هادو مزهر ماشي كيما حالتنا. ايه parce que تلبس نواظر، parce que يحبوا لي يلبس نواظر هكذا parce que يشوف بعيد. مزهر حطها المزهر. ايه الحطه. ايه ايه اللي عندهم مزهر اخويا ماشي كيما هنا واحد ما يشوف فينا la journée القهوة ولا حتى هي الفاهم. اسمع. ايه وشنو؟ روح كمل خدمتك دوك يجي المعلم يزعف عليك. يا ما يزعفش يا وليد فهمي يا المعلم ما ترجع لها والو هكذا كتب لها قلب احمر هكذا تقول احبك ولا والو. بيني وبينها. ايه نتوما ما تحبوش القولو، ما تحبوش الحب يا والو يا اخي. ايه الله يعاونك. Patron لا هادي يقول لك surprise. انا ثاني راني surpris اكثر منك. راني نشوف la convalescence تاعك هادي ماشية bien. اصلا دوك فهمك. بصح ما فهمتش حاجة، هاد la clinique اسمها hôtel. Non دوك نفهمك كلش، دوك انا نفهمك كلش patron. C'est normal راك راح تفهمني في كلش، عندي بزاف وانا نستنى فيك باش تفهمني. اصلا يا patron ولا غير ماشي هنا تفهمني. غدوه صباح conseil disciplinaire وال poste ديالك ان شاء الله يدي واحد اخر يكون compétent. واحد اخر. À demain. Patron اصلا نفهمك، كنت ما كنتش مريض، كنت مريض patron، اليوم ما بريت patron. انا فلوغ راحت patron ولي. اسكت اسكت شوف فينا شوف فينا. وسافة يا حبيبي شبيك كمال، ما تخلعنيش وما تقوليش بركك رايح. والله غير راني رايح. بيعوني ال patron ديالي وقالوا له راهو vacances عندكم في l'hôtel. وانا قلت لهم راني convalescence في la clinique. تانيت شفت كيفاش؟ ايه واش كماش هكذا؟ على بالك sûrement بعث لك كاش واحد يعسك ولا parce que c'est pas normal هادي، راك فاهم؟ الامور هادو ما يصراوش عندنا. كاش واحد يغير منه. هذا ما يكون غير الشوفير ديالو، غير هو اللي يتبعنا. قالتها قالتها. وشوف نقول لك حاجة، هذا الشوفير خدمته شوفير، هذا c'est pas normal زعما يعطي له الشهرية normal يروح زعما يبيعو، يكون زاد له في الشهرية، وكي زاد له في الشهرية داك ال chauffeur automatiquement راح قال وحبيبي غتني والله يا سمح لي على بالك. انا l'essentiel غدوه في الخدمة حنجوز conseil disciplinaire و sûr نتحاوز. ايما ايما كمال مسكين توختنا. مسكين واش ندير؟ On est vraiment désolé. سمحنا بزاف بصح on vous souhaite beaucoup de courage. Beaucoup de courage خويا. ان شاء الله مازالك صغير والله يبارك هكذا. تبدل خدمة كاين خدمة تبيع الجيران السلاحف. صح. En tout cas انا نقول لكم merci beaucoup على l'accueil هدايا. لا بلا مزية بلا مزية. جوزت يامات بالك تخلص صافي كاك رايحة، بالك تقبلي على دورو. كان من الاول ما كانش حيخلص. لا اسمع اليوم نزيدو نفكروه باش à partir de demain نكون libre. الحمد لله. Parce que ندوز conseil disciplinaire. على بالك كيفاش الحكاية، نعاود نولي لكم ان شاء الله، نجي نقعد راسي تعرف كيفاش. بصح حنا ما ولفناش ماشي ولفت انا بزاف. ايوا بقى على خير. الله حنتوحشك يا الببوني. صح شتيتو ما عطاكش شعرك ما جبتكش هكذا. Épisode 21 2 sur 1 3 3 كاميرا. عندك الصح، عندها الصح، هذا عندها الصح. غير هذاك الطول تاعو، كان قد ال serveur هو، tellement الناس رماتو المطول، هذاك normalement نبته هذاك، راكي تسمعي؟ هاي تضحك، ما فهمتش. قد serveur. جاو جماعة داروا لي l'hypnose، جيت معاهم كي الكبش، انا ما على باليش كاع، راني فرحانة هاد هاو هشام انت هاوليك هذا. اسكت انت وما تسكتنيش، باغي يخرجك اللي في قلبي. ما هدرتش même باقي. من راسك طب سمح. انا غلطت في حقكم، خلاص، انتم أنا خلاه خلاه. انتم اللي وكلتوني وشربتوني. غني غنية دبر راسك بنبقى. انا الغلطان ماشي ودي، انا الغلطان ماشي ودي، انا الغلطان انت اللي. تعال تعال بارك. you.